الكيان الصهيوني انتهك القواعد الحقوق الدولية، استهدف وهجم هجوما شاملا على قطاع غزة. القصف، مشاهد القصف والاستهداف العشوائية واستخدام القنابل الضوئية المحظورة لإثارة وحتى الآن قتل 11,000 من المدنيين الأبرياء، كما وأنه هناك ما زال ما يزيد من 3,000 شخص هم ما زالوا تحت الأنقاض. معظم ضحايا الهجوم الإسرائيلي هم النساء والأطفال الأبرياء، وقتل طواقم الإسعاف والطواقم الطبية والمراسلين وقصف المستشفيات هو جانب آخر من هذه الجرائم البشعة.